ليش هالتصرف الأنعن؟ خلف الله عليك سيدي، ولو انا ما اعرف العنعن شنو هي، بس هم خلف الله عليك. لما انت ما تعرفش الأرعن ليش تدخل نفسك بتحقيقات ودعوات وانت رجل امي؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ابوي رجل ام المعاون. ولك وين راحت ابويا؟ ولك عمه مش غلطه مش غلطه. ابوي متزوج ام المعاون. وحي وحي وحي، والكم حبس والكم والكم مش غلطه ابويا. انا ليها ما مصدق شلتاغ باخذ ام المعاون. او الغسل اللي حلحلكها انه علي غمز علي ربي. شلتاغ اطلع من برا واطلع بسرعه يلا. سيدي غير افهمهم. لك شو تفهمهم؟ ذولا صاروا على الحبل. جت انت تقول انا رجل امك. طلع المظلوم انا قلت ابوي. تفضل انا ببلك عليه، امشي لك الكل تطلع برا يلا. سيدي ما نطلع منا الا ان نعرف ابوي متزوج امك يا ولا. اي صدق، وروح جدي الا خوالي يخلون نقطع القاعد. عمي على كيفكم، شاهي حشمه الزلمه من ياخذ نسوان اثنين. ولك غمز عناد هيجها. شا غير ادافع عنك. ولك عمه هو قال رجل امي. شنو هي؟